السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زملائي وزميلاتي الكرام، نلتقي اليوم إن شاء الله لنتابع في سلسلة تدبير الأمراض العامة والجهازية في عيادة الفم والأسنان. نحكي اليوم إن شاء الله عن Infective Endocarditis، التهاب شغاف القلب الإنتاني، مرض يلي الحقيقة بيتم تسليط الضوء عليه بشكل خاص لمنع حدوثه بشكل وقائي من خلال ما نقوم به بالتغطية الوقائية antibiotic prophylactic، ونحن نحكي عنه إن شاء الله اليوم، ونحكي شو الريسك اللي نحن ممكن يحصل من خلال معالجاتنا السنية، وشو البروتوكولات الأحدث فيما يخص الأنتيبيوتيك بروفيلاكتيك. وبطبيعة الحال نتحدث أيضا عن كل ما له علاقة مع هذه الفئة من المرضى. في البداية أيضا أود الإشارة إلى وسائل التواصل الاجتماعي لأي تواصل أو استفسار، سواء من خلال الروابط أو من خلال الباركود. أود أن أؤكد على حاجتي لدعمكم من خلال اللايك، من خلال مشاركة المحاضرة والاشتراك في القناة. تردني كثير من الرسائل بخصوص الحقيقة مجموعة من المواضيع إن شاء الله سأتطرق إليها جميعها، لكن نحتاج إلى الوقت. إن شاء الله في القادم الأيام رح يكون في فرصة إن شاء الله نتكلم كل المواضيع اللي وصلتني. نحاول كمان إن شاء الله أنه ناخذ قريبا موضوع نخرج فيه عن مجموعة السلاسل التعليمية اللي عم نحكي عنها لحتى يكون في تنوع، فإن شاء الله قريبا رح يكون هذا الأمر. فيما يخص التهاب شغاف القلب الإنتاني، طبعا هو مرض خطير ما في شك، يصيب غشاء القلب وبشكل خاص الصمامات القلبية. لذلك نحن بنشوف أنه مرضى الصمامات القلبية هم أكثر المرضى اللي معرضين للإصابة فيه. بيترافق الحقيقة بمعدل وفاة عالي تقريبا يصل ل 40%. نسبة الإصابة ما فينا نعتبرها مرتفعة. على سبيل المثال في إحصائية في الولايات المتحدة تذكر أن هناك تقريبا أكثر من 15,000 شخص يصاب بالمرض سنويا. والمرض على عكس الكثير من الأمراض القلبية لا يصطفي الأعمار المتقدمة، لا هو نحن ممكن حتى نشوف في الأعمار المتوسطة بشكل أكبر. طبيعة الحال المرض قد يصيب أشخاص أصحاء تقريبا 5 من كل 100,000، لكن هو يصيب بشكل أكبر المرضى المعرضين لذلك. رح نذكر الأسباب بشكل أساسي، مثلا مرضى الروماتيك فيفر اللي نحن نشوف أنه ممكن تصل الإصابة معهم تقريبا ل 380 ل 440 تقريبا إصابة ضمن كل 100,000. طبعا التهاب شغاف القلب غالبا ما يكون جرثومي، ممكن يكون أيضا بسبب الفطور، بشكل أساسي يكون مسبب من الستريبتوكوكسي والستافيلوكوكسي، المكونات العقدية والمكونات العقدية، وأيضا الانتركوكسي المكونات المعوية. بالنسبة للأسباب، طبعا مثل ما حكينا نحن قلنا أنه الأسباب الأساسية بشكل أساسي التهاب شغاف القلب هو انفكتيف، يعني تسبب عضويات ممرضة بشكل أساسي الستريبتوكوكسي وبشكل أقل الستافيلوكوكسي. هنشوف مثلا أنه تقريبا أكثر من 90% من الحالات تقريبا أو لحد 90% من الحالات مسببة بالمكونات الستريبتوكوكسي، وأقل من 30% من الحالات بنشوفها مع الستافيلوكوكسي، بشكل أقل طبعا بنشوف الفنجي. عادة الستافيلو بنشوفها، الستافيلوكوكسي المكونات العنقودية بنشوفها أكثر عند المرضى اللي متعاطين مخدرات عبر الوريد، في حين بنشوف الستريبتوكوكسي مع المرضى اللي مسبب التهاب شغاف القلب عن طريق أمراض أخرى. بشكل عام نحن فينا نقول إنه أهم أسباب التهاب شغاف القلب الإنتاني هو الميترال فالف برولابس، بيعمل لي 25 ل 30% من الحالات. وهذا السبب أنا لما كنا حكينا في محاضرة سابقة عن الميترال فالف برولابس قلت إنه بالرغم من التوصيات بعدم التغطية الحيوية، لكن أحبذ كما كثير من المؤلفين إنه نعمل أنتيبيوتيك بروفيلاكتيك مع هؤلاء المرضى للوقاية. ايضا بنشوفه مع مرضى الصمامات، بنشوف انه 12 ل 30% من الحالات مع الاورتيك فالف ديسيز بامراض القلب الخلقيه ممكن توصل 10 ل 20%، مع الصمامات الصناعيه 10 ل 30%. وطبعا عندنا اسباب اخرى مثل الريوماتيك فيفر اللي تقريبا مسؤولة عن 20 ل 25% من الحالات. أمراض القلب الخلقية تقريبا 10 ل 20% من الحالات. تعاطي المخدرات عبر الوريد أيضا تقريبا بشكل حتى 20% من الحالات، وأحيانا لا يكون هناك سبب محدد في تقريبا ربع إلى نصف الحالات. بالنسبة للفيزيولوجيا المرضية المرض طبعا بشكل أساسي يتسبب عن أذية تحصل على مستوى الاندوثيليال وول، بيحصل نوع من الإيروجين، غالبا بيكون على مستوى الصمام. طبعا الأذية هي مو شرط لحدوث الإصابة، لكن هذا غالبا ما يحدث. بعد هيك بيحصل التصاق صفيحات على مكان الأذية بطبيعة الحال، بتؤدي لحصول رافنس، وهون بتشكل عندي مثل بروجيكشنز بالمنطقة
نون بكتيريال، يعني هو ستيرلايز. بالرغم من انه ستيرلايز او عقيم، لكن هو ممكن يجذب بكتيريا بشكل خاص في حال دخلت البكتيريا الى الدم. ومن هون نحن بنقول أهمية نحن ننتبه لموضوع الانتيبيوتيك بروفيلاكتيك في الدنتال تريتمنتس. حأحكي أكثر عن هذا الموضوع وحقيقة إمكانية تسببه بالإصابة. فإذا يحصل بعد هيك تجرثم لأي سبب من الأسباب، تدخل الجراثيم عن طريق الدم، ممكن من خلال تفريج أسنان، ممكن من خلال معالجة أسنان، ممكن من خلال جرح ما، حتى من خلال عملية المضغ الطبيعي لطعام قاسي نوعا ما. ممكن تدخل الجراثيم عبر البلاد ستريم وتوصل لهالمنطقة لتجذب البكتيريا، وبتبدأ بقى يحصل عندي تكاثر جراثيمي، بيحصل عندي كولونيزيشن في المنطقة، وبيبدأ يحصل عندي انفكتيف اندوكاردايتس. المشكلة لا تتوقف هنا، بل أن الجراثيم راح تبدأ تنفرز بشكل مستمر عبر المجرى الدموي، والمريض يعاني من بكتيريميا بشكل متكرر. بعد هيك بيحصل شيء بنسميه الفيجيتيشن، بيؤدي للكاسب بيرفوريشن، بيحصل نوع من الانثقاب يلي بيؤدي مثل ما قلت لأنه يصير في عندي نوبات متكررة من البكتيريميا، وهون نحن نكون وصلنا لمستوى عالي من الخطورة. طبعا المرض خطير مثل ما قلنا، ممكن يؤدي لجميع مجموعة من الاختلاطات المميتة، وحتى في حالة السيطرة عليه من خلال المضادات الحيوية ومن خلال الجراحة في بعض الأحيان راح نلاحظ أنه في اختلاطات ممكن تنتج عن بعد الشفاء قد تكون أيضا سيريوس مثل الفشل القلبي. بالنسبة للتشخيص، تشخيص المرض يعتمد طبعا على مجموعة من المعايير الكبرى والصغرى حناخذها الآن. طبعا العرض الأساسي بشكل أساسي هو الحمى، وممكن يحصل الهيرت مارمر أو اللغط القلبي، وممكن تحصل مجموعة من الأعراض الأخرى. نحن بشكل عام معايير ديوك لتشخيص الاندوكاردايتس تقول بأنه يجب أن يتواجد معيارين كبيرين، أو معيار كبير و3 معايير صغرى، أو 5 معايير صغرى. هون نحن نكون عم ناخذ تشخيص أكيد. لكن لو في حال كان عندي علامة كبرى وعلامة صغرى، أو علامة كبرى أو 3 علامات صغرى، هون بيكون عندي possible diagnosis للاندوكاردايتس. طيب شو هي الميجور كرايتيريا؟ هي إنه يكون في عندي مزرعة دم تعطيني بوزيتيفيتي، يعني culture positive for effective endocarditis، وأيضا علامة كبرى أخرى هي إنه المريض أصيب سابقا باندوكاردايتس. في المعايير الصغرى تتضمن بشكل أساسي الحمى اللي تتواجد في 95% تقريبا من الحالات، ترتفع درجة الحرارة أكثر من 38 درجة. ممكن أيضا نشوف مجموعة من العلامات الأخرى. طبعا من العلامات أيضا الصغرى هي تعاطي المريض للمخدر، لأنه هو بيشيع أيضا مثل ما قلنا عند متعاطي المخدرات عن طريق الوريد. بنشوف أيضا من الإصابات اللي ممكن تحصل النيل كلابينج أو تعجر الأظافر، بيحصل عندي سبلينتال هيموريج في النيلز مثل ما شايفين. بيحصل عندي أيضا سبوت في الريتينا، بقع روث بيسموها روث سبوت. أيضا بيحصل نوع من البيتيكي اللي هي فرفوريات أو بقع نمشية، ممكن نشوفها على اليدين، ممكن نشوفها حول الفم. ممكن أيضا تحصل عقيدات أوسلر اللي هي عقيدات قرمزية اللون صغيرة تحت الجلد. فتقريبا هي أهم العلامات اللي ممكن تصادف كماينور كريتيريا بالنسبة لالتهاب شغاف القلب. بطبيعة الحال أيضا ممكن الاعتماد على بعض التحاليل المخبرية اللي ممكن تترافق إما مثلا مع ارتفاع عدد الكريات البيض، ليس بالضرورة طبعا، ممكن أنه يحصل أيضا. ممكن أيضا الصورة على الصدر تبين لي وجود قصور أو فشل قلبي. ممكن مجموعة من الفحوص الأخرى مثل الإسآر، ممكن الجلوبولينات المناعية، أيضا فحص أوسلو لإيجابية الروماتيك فيفر. بالنسبة للأعراض طبعا احنا مثل ما قلنا إلى علاقة بالبكتيريميا اللي حاصلة. هون بدي أذكر نقطة، هو إنه يعني دائما من المثبت هو إنه الفترة الفاصلة بين حدوث التلوث العابر في الدم بالبكتيريا وحدوث الإصابة بالبكتيريميا بسبب الاندوكاردايتس كان تقريبا الفاصل بينها أسبوعين. ومن هون نحن فينا نقول إنه كتير من الحالات اللي تنسب إلى معالجات الأسنان على أنها هي سبب في حدوث الإصابة الشغافية أو إصابة التهاب شغاف القلب، وأنه كانت السبب بإدخال الجراثيم للبلاد ستريم، ممكن نعتبرها مو منطقية، لأنه كثير من الحالات اللي وثقت هي كانت بعد فترة طوال، قد وصلت في بعض الأحيان لشهور. فمن المحال طبعا الربط بهيك حالة بين معالجة الأسنان وتسببها بحدوث البكتيريميا.
نحن اما انه يكون عندي الاعراض او طور الالتهاب شغل في القلب الحاد، وهون الجراثيم عم تعمل افراز بشكل مستمر في البلاد ستريم، فعم تعمل بكتيريميا بشكل اكتيف، فحنشوف اعراض حاده، الام في الظهر، حنشوف الام بطنيه، حنشوف الحمى حاضرة بشكل واضح. أما في السب أكيوت فحنشوف أنه الحمى بتكون منخفضة بسيطة، المريض بيعاني من نقص الشهية، بيعاني من فقد الوزن والشعور بالتعب. عادة الأكيوت اندوكاردايتس بنشوفه أكثر مع ستريبتوكوكس أوريوس، بنشوف السب أكيوت أكثر مع الانتركوكس بشكل أساسي. فيما يخص التدبير السني لمرضى التهاب شغاف القلب، نحن بدنا نحكي عن مجموعة من النقاط الهامة. بداية لابد من الحديث عن شو هي الأمراض القلبية اللي هي نحن لابد من نعمل الأنتيبيوتيك بروفلاكتيك معها. يعني هناك خطر حدوث بكتيريميا، هناك خطر لحدوث اندوكاردايتس. فهي المجموعة المرضى بتشمل مرضى الصمامات الصناعية، مرضى عندهم التهاب شغاف سابق، مرضى الأمراض القلب الخلقية مثل مرضى مثلا المصابين بأمراض السيروتيك أو المزرقة بتتضمن تحويلة جراحية، مثل مثلا أيضا رباعي فالو، مرضى اللي عندهم تحويلات رئوية جراحية، مرضى تم إصلاح الفتحات القلبية لكن ما تم الإغلاق الديفكت بشكل كامل، وعندنا أيضا مرضى زرع القلب اللي عندهم مشاكل أو اعتلالات على مستوى الصمامات. هدول تقريبا المرضى اللي لازم نعمل معاهم انتيبيوتيك بروفلاكتيك. طبعا في مجموعة أخرى من المرضى اللي ممكن ما نقول إنه must be، لكن يفضل إنه نعمل انتيبيوتيك بروفلاكتيك معهم، هم مجموعة متوسطة الخطورة، مثال عليهم المرضى الروماتيك فيفر ومرضى الميترال فال برولابس أو انسداد الدسام التاجي. أيضا الأمراض القلبية الخلقية الأخرى غير اللي ذكرتها ضمن المجموعات عالية الخطورة. بالنسبة للأمراض اللي تعتبر منخفضة الخطورة، أمراض قلبية منخفضة الخطورة لا تستوجب أنتيبيوتيك بروفلاكتيك، نحن نقدر نعتبر من مثال عليها الكاردياك انفاركشن، نحكي عن الفتحة بين الأذينين الثانوية بعد المجازات الإكليلية، داء كوازاكي، الروماتيك فيفر اللي ما بتصاحبها إصابة على مستوى الصمام، وأيضا مرضى البيس ميكرز أو نظيمات الخطى. هدول مرضى ما بنحتاج معاهم لعمل أنتيبيوتيك بروفلاكتيك، فأتمنى أنه نميز جدا هاي المجموعات وما نعطي أنتيبيوتيك بروفلاكتيك إلا لما فعلا بيكون يجب إعطائه، وليس كل مريض قلبي يجب أنه نحن نعمل له أنتيبيوتيك بروفلاكتيك. يعني بعيدا عن أمراض القلب، بس لحتى نكون أخذنا فائدة أيضا على مستوى السريري، نحن فيما بعد رح نرجع نتكلم أكثر في لما نحكي أكثر عن الأمراض الأخرى، لكن خلينا نذكر أيضا بعض الأمراض الأخرى اللي تستوجب أنه نعمل أنتيبيوتيك بروفلاكتيك، مثل مرضى زرع الأعضاء، مرضى المفاصل الصناعية، المرضى اللي عندهم تحويلات دماغية شوكية، مرضى المثبطين مناعيا عن الاستيرويد سواء اللي بتناول الاستيرويدز أو المرضى اللي على الدي ماردز اللي هي عبارة عن الأدوية المعدلة لسير المرض الروماتويد، أو المرضى اللي تحت المعالجة الكيميائية. أيضا المرضى اللي عندهم بعض المشاكل المناعية مثل الذئبة الحمامية، أمراض المناعة الذاتية، المرضى اللي معتمدين على الأنسولين عندهم ديابيتس، مرضى الإيدز، مرضى اللي تعرضوا لاستئصال طحالي، مرضى اللي عندهم نقص شديد في النيوتروفيلز، مرضى الفقر الدم المنجلي، وأيضا بعض مرضى زرع الأعضاء. هلا بعد ما حكينا عن المجموعات اللي لازم نحن نعمل لها أنتيبيوتيك بروفيلاكتيك سواء كأمراض قلبية أو كأمراض عامة، شو الأمراض يلي أو شو الإجراءات السنية اللي تستوجب أنتيبيوتيك بروفيلاكتيك؟ هل أي شيء بدنا نشتغله في الدنتال تريتمنت بيستوجب انتيبيوتيك بروفيلاكتيك؟ لا، هناك بعض البروسيجرز الدنتال بروسيجرز اللي فعلا تستوجب انه نعمل انتيبيوتيك بروفيلاكتيك، وهناك ما لا يستوجب. بشكل عام نحن فينا نقول انه كل الاجراءات السنيه تستوجب تغطيه حيويه ما عدا الاجراءات التاليه: التخدير الموضعي لا يستوجب، خاصه اذا نحن عم نحقن نون انفكتد تيشز، في حال بدنا ناخذ صوره شعاعيه او مثلا تركيب جهاز متحرك او جهاز تقويمي للتثبيت او تعديل الاجهزه التقويميه، أو حتى عمل الشيدينج للديسيدس تيث، أو في حال وجود رد على مستوى الشفاه أو المخاطية الفموية، أو في عمليات تبديل الأسنان اللبنية، قلع الأسنان اللبنية المؤقتة. بشكل عام نحن فينا نقول إنه الإجراءات حول السنية إذا بدنا نحكي كنسب، تقريبا أكثر الإجراءات السنية اللي بتسبب ممكن تؤدي للدوكاردايتس بسبب بكتيريميا هو القلع.
بيوصل في بعض الأحيان إلى 100% من الحالات. في حال نحن عم نعمل جراحة حول سنية أو تقليح أو سكيلينج أو روت بلانينج، فنسبة التلوث تتراوح بين 10 ل 80%. مع السكيلينج تقريبا 40% من دون تداخل يعني على مستوى اللثة. بالنسبة لتركيب الحاجز المطاطي ممكن يكون بحدود 30%. الاندو في هناك نسبة 20% لحصول البكتيريميا. مع التوث براشينج مع تفريش الأسنان من 20 ل 70%. ولذلك كان في فكرة طرحت، هو إنه نحن ليش لازم نعمل تغطية حيوية أو أنتيبيوتيك بروفيلاكتيك مع المعالجات السنية، مع العلم إنه الديلي روتين توث براشينج وحتى التشيوينج للفود، مضغ الأطعمة، كلها ممكن تتصاحب باحتمال حدوث البكتيريميا. فمن هون في بعض الآراء بتقول إنه الأنتيبيوتيك بروفيلاكتيك مو ضروري يكون يعني أساسي أو مطلوب، لأنه مثل ما قلنا يعني وإلا معناتها نحن لازم نعمل أنتيبيوتيك بروفيلاكتيك حتى مع الإجراءات اليومية المعتادة كتفريش الأسنان، ومثل ما شفنا بيؤدي يعني ممكن نسبة البكتيريميا معه من 20 ل 70%. لكن طبعا هذا الرأي ما لازم نتبناه. نحن يعني كدينتست في العيادة بدنا نقوم بإجراء لازم ناخذ احتياطاتنا. هلا بعد ما حددنا إذا المجموعات الخطورة وحددنا الإجراءات السنية اللي تستوجب الأنتيبيوتيك بروفيلاكتيك، لازم نحكي عن البروتوكولات الأنسب لعمل الوقاية. بطبيعة الحال رح نشوف مجموعة واسعة من البروتوكولات اللي ظهرت عن طريق جمعية أطباء القلب الأمريكية تقريبا بعام 1984. كان ونحن أعتقد معظمنا عمل هذا الإجراء، كنا نعطي 2 جرام قبل ساعة من الإجراء ونعطي جرام بعد 6 ساعات. بال 1990 صارت التوصيات إنه لا، نعطي أموكسيسيلين 3 جرام قبل ساعة من الإجراء، يعني 6 حبات تقريبا عيار 500، ونعطي 1.5 جرام بعد 6 ساعات من الإجراء. بال 1997 كان التوصية إنه نعطي 2 جرام قبل ساعة من الإجراء. وبعام 2007 التقرير الأخير من جمعية أطباء القلب الأمريكية أوصت بالبروتوكول التالي: إما نأخذ أموكسيسيلين فموي 2 جرام، ممكن نأخذ مثلا إذا نحن بنروح على أموكسيسيلين كلافونيك أسيد مثل الأوغمنتين نأخذ 2 جرام، حبتين 1 جرام. بالنسبة للأطفال الجرعة هي 50 ميلي جرام على الكيلوغرام. بالنسبة للناس اللي ما بيقدروا يتناولوا الأدوية عن طريق الفم ممكن نعطيهم انجكشن أمبيسيلين أو سيفازولين أو سيفتراكسون اللي هو التراكسون. بنعطي بالنسبة للأمبيسيلين 2 جرام اي ام او اي في، بنعطي بالنسبة للسيفتراكسون 1 جرام اي ام او اي في. فيه كمان هلا صار متوفر 2 جرام سيفتراكسون، ممكن حتى نعطيه بشكل وقائي. بالنسبة للناس اللي عندهم حساسية للبنسلينات، يعني التوصية هي من جمعية أطباء القلب الأمريكية، لكن السيفالكسين نحن بنعرف إنه هو نوع من الكيفالوسبورينز أو السيفالوسبورينات، ونحن بنعرف إنه في تصالب بالألرجي مع البنسلينز، فلذلك أنا ما بحبذه. وك 2 جرام. الكليندامايسين هو خيار أفضل، نعطي 600 ملغ قبل ساعة أو نصف ساعة من الإجراء. وبالنسبة للأطفال نحن بنعطي الكليندامايسين 20 ملغ على الكيلوغرام. بالنسبة للناس اللي عندهم حساسية للبنسلينات والأمبيسيلين ومو قادرين على التناول الفموي للأدوية، ممكن نروح للسيفتراكسون، لكني بفضل الكليندامايسين مثل ما قلت لوجود تصالب بالحساسية. ممكن نحن نروح على الكليندامايسين 600 ملغ اي ام او اي في. بالنسبة للأطفال مثل ما حكينا 20 ملغ على الكيلوغرام اي ام او اي في. وهون بدي احكي نقطة كمان بالنسبة للمرضى اللي بيجوا على العيادة مثلا وما اخذوا الجرعة وبدنا نشتغل، بالامكان نحن انه نطلب منهم ياخذوا الانتيبيوتيك بمجرد يعني انتهاء المعالجة السنية، فما في مشكلة ان شاء الله. ممكن ايضا نعطي الازاثرومايسين، ممكن نعطي الكلارترومايسين 500 ملغ بالنسبة للمرضى المتحسسين بالبنسلين. في حال نحن مثلا بعض الأطباء ما بيحبوا الكليندامايسين لأنه ممكن يعمل البسيودو ممبرانس كولايتس، فممكن نروح للازاثرومايسين أو الكلارترومايسين. فإذا هيك نحن بنكون أنهينا محاضرة التهاب شغف القلب ومبدأ التغطية الحيوية وغطيناه بشكل واسع. أتمنى أنه كانت محاضرة اليوم مفيدة. مجددا أتمنى أنه تدعمونا من خلال نشر الفيديوهات والتعريف بالقناة لانتشار المحاضرات وتعميم الفائدة، أيضا من خلال الاشتراك واللايك والتعليقات. في حال الرغبة بطرح أي مواضيع أو في حال وجود أي تساؤلات ممكن تواصل عن طريق وسائل التواصل الاجتماعي
أو من خلال التعليقات. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.